بقى كده يا عفركوش تحبي سمي في إزازة؟ هو احنا لسه خلصنا من الشرط بتاعي لما كمان هتتشرط على امي؟ هي اللي عملت في نفسها كده، عفركوش محدش يضربه على قفاه ابدا. طيب خلي بالك بقى، امي حامل، يعني كده في خطورة على حياتها. لا لا يا شمس، الف سلامة عليها، انا لا يمكن اذيها، ولو ان البيبي ده كان مفروض يبقى ابني انا، يبقى شبهي انا، يبقى حتة مني انا. ابنك ممكن، لكن شبهك صعبة شوية دي يا عفركوش. الله يسامحك يا بنت الغالية، ما اقدرش اذيكي لاجل عيون دولي. وهو كل اللي احنا فيه ده انا وامي يا عفركوش، مش اذى يا عفركوش، ده انت بتتسلى علينا يا راجل. شمس ما تحاوليش تلعبي على قلب الطيب، امك خلاص هتفضل محبوسة في الازازة لحد ما شرطك انت يتحقق، ولما ترجعي انت لحجمك الطبيعي ساعتها بس امك هتقدر ترجع لحجمها الطبيعي. والله العظيم حرام عليك يا عفركوش، حرام عليك. واختفى عفركوش وساب شمس في حالتها، ولما رجع زيزو بالليل كان جايب لها شوكولاتة من اللي بتحبها. شموسة يا شموسة، تعالي هنا، جايب لك كام نوع شوكولاتة من اللي انت بتحبيها. شكرا يا زيزو، ولو اني ماليش نفس اعمل اي حاجة. ليه يا شموسة؟ اوعى تكوني تعبانة ومخبية عليا، الف سلام عليكي. لا ابدا مش تعبانة ولا حاجة، بس صعبان عليا نفسي وصعبان عليا امي، انا خلاص اتعودت على حياتي وحجمي كده، لكن امي يا زيزو ما هيش متعودة على البهدلة، وكمان هي دلوقتي حامل ومحتاجة اول الراحة. ما تخافيش عليها، معاها عم بسطاوي بيحبها وبيخاف عليها، وصدقيني يا شمس لو حتى عندك مشاكل الدنيا كلها وجنب منك قلبي بحبك هتقدر تعدي على كل الصعاب. عندك حق يا زيزو، الحب ده له مفعول السحر. قولي بقى، انت عمرك حبيت؟ يوه يا ما حبيت، ده انا عندي حكاوي كتير قوي. ايه رأيك نتمشى ونروح نشوف امك ونطمن عليها، وهحكي لك في السكة. موافقة طبعا، انا كمان محتاجة اني اخرج من البيت باي طريقة. وخرجت شمس مع زيزو يتمشوا تحت القمر، وتحكي شمس عن ايام طفولتها، ويحكي زيزو عن ايام الشقاوة. احكي لي بقى يا زيزو، اول حب ليك كان في سنة كام؟ اكيد اكيد كان في الثانوية العامة. لا يا بنتي، ثانوية ايه؟ عندك حق، الثانوية دي بدري قوي. اكيد بقى اول حب ليك كان ايام الجامعة، صح؟ احكي بقى يا زيزو، متشوقة اعرف مغامرات. ياه يا شموسة، فكرتني بايام الشقاوة، اول حب ليا كان في تالتة ابتدائي. ايوة يا عم، وانت طبعا كنت مقطع السمكة وديلها، انا برضو قلت كده. وحياتك كل حب من طرف واحد يا شموسة. وطبعا الطرف الواحد ده هم، وانت بقى الواد التقيل، صح؟ بالظبط كده. بصراحة بصراحة يا شموسة مش عايز اقولك ان عمري ما حد عبرني. لا لا لا، كفاية تواضع يا زيزو، ده انت قمر والف بنت تتمنيه. يا ستي كتر خيرك، انا بقى بتمنى من الالف اربع بنات بس. يا خبر، اربعة ليه يعني؟ علشان اتجوزهم، اصل ده نادر، كان على امي الله يرحمها ان اتجوز اربع ستات واخلف قرطة عيال. يا نهار ابيض، الله يرحمها طنط ام زيزو. ووصلت شمس مع زيزو لبيت ام شمس عشان يطمنوا عليها وباركولها على الحمل، لكن للاسف حالها ما كانش يفرق كتير عن حال شمس. أهياني أهياني على اللي حصلي واللي جرالي، بأي ناس دول هانم تتحبس الحبسة دي؟ ومن مين؟ من حتة عفريت معفن ما يسواش فصلة؟ لو شفته، لو شفته لعمل فيه اللي ما يتعملش. اللي هو اللي ما يتعملش ده يا خالته أم شمس؟
اخرس بقى وياك تقول خالته ام شمس دي تاني قدام سولي، عاوزه يقول عليا ايه؟ مين سولي ده يا خالته ام شمس؟ سولي جوزي. هو ده العبسطاوي سولي؟ يا رب يا رب وعدنا زي ما وعدت الريس سولي. حبيبتي يا حوريه، اعمل لك ايه تاكليه؟ انت من الصبح يا قلبي ما كلتيش غير 7 مرات بس. حوريه مين يا عم بسطاوي؟ حوريه مراتي يا زيزو، قصدي دوله يا زي. ما انا برضو بدلعها، اقول لها يا حوريه وهي بتدلعني تقول لي يا سولي. اللهم صل على النبي، يعني دلع دوله حوريه ودلع بسطاوي سولي. يا رب صبرني يا رب. ايه مالك غيران؟ عموما يا سيدي لو غيران تقدر تتجوز. قولي يا رب، ربنا ينتقم منك يا عفركوش. الله يسامحك يا زيزو اخويا، وانا اللي كنت فاكر ان اخوك وحبيبك. هو انت بتعمل ايه هنا يا عفريت الغبره؟ مش عيب مش عيب جاي تبص على الست في بيت جوزها؟ مش قادر يا زيزو، مش قادر ابعد عنها. طول النهار الراجل المهزق ده يدلع فيها دلع عواجيز بايخ زيه. وانت مال اهلك؟ واحد بيدلع في مراته وانت مالك؟ اما عفريت قليل الذوق صحيح. الله يسامحك يا زيزو، مش فايق لك خالص. ليه مش فايق لي يا عفركوش؟ احكي يا اخويا وفضفض، احنا برضو بقينا عشرة. بحبها يا زيزو، بحبها وقلبي بيتقطع عشانها، وطول النهار ترجع في الازازة وقرفتني، وكل ما قلبي يحن لها واقول اطلعها واسامحها افتكر اللي عملته فيا، ارجع اتجنن تاني واقول ابدا وراس ابويا الملك بردقوش لازم ادفعها التمن. بص بص شمس بتنادي عليه. زيزو يا زيزو، بعد اذنك ممكن اقعد هنا مع ماما اشوف طلباتها واسليها؟ مش قادرة امشي واسيبها في حالتها دي. تمام تمام يا شموسة براحتك. استأذن انا بقى يا عم بسطاوي، عندي شغل بدري. لا يا حبيبي خليك معانا، ما تسيبش مراتك، البيت واسع وسع من الحبايب ألف، ودينا قاعدين مع بعض نفكر في حل للمصيبة دي. خليك معانا يا زيزو، انا بجد محتاجة لك قوي. انا معاك يا شموسة، اجمدي كده اياك تضعفي، وانت كمان يا خالة ام شمس اجمدي، ربك كبير. ربنا كبير خلاك تجربي الحبسة اللي حبستيها لشمس 5 سنين لما نموها وقف. انت بتقول ايه يا زيزو؟ انت شمتان فينا يا صياد الغبرة؟ شوفي جوزك يا ست شمس، شمتان في امك. انا عارفة يا اختي وقعت عليه فين ده؟ انا اللي وقعت عليها يا حاجة، وبصراحة كانت اجمل وقعة. شكرا على ذوقك يا زيزو، انت يا شمس اللي اجمل حاجة حصلت لي. وانت كمان يا زيزو، انت عوض ربنا ليا. بنت يا شمس يا اللي تتشك في قلبك، انت بقى سايبة امك في المصيبة دي وقاعدة تحبي في صياد الغبرة؟ لحد هنا ويخلص الجزء ده، استنوني في الحلقة الجاية بكرة بإذن الله.